السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير. بعثوا لي دوكا واحد الفيديو في قناة تاع الوطنية في البلاطو يهضروا عليا. Bon، ماشي الرجال اللي يهضروا عليا، toujours تلقى النساء اللي يميلوا لل féministes هما اللي يهضروا عليا، واللي يميلوا لتفكيك الأسرة وحرية المرأة هما اللي يهضروا عليا. كيفاش تعرف هاد الطفلة ولا هادوك البنات ما جيناهمش واش يدير Trap King؟ Parce que جازو des rappeurs قبلي في des films normal. تسمى كي يجوز rappeur بهلول ما يهضرش عليكم وعلى خرايبكم normal، بصح كي يجوز Trap King اللي يعرف خرايبكم بلي راكو حابين تفككوا الاسر بعقليتكم تاع حرية المرأة وكذا منا وتلقوا في النساء، جيناكم واش يهضر Trap King hors موسيقى، ماشي تطيح لي في الراب اللي جيناكم، parce que جازو قبل des rappeurs يطيحوا وما جيناوكمش. هذه واحد. ثانيا، الاخت الكريمه، فيما يخص tiktokeuse جو تلعب في فيلم اه و rappeur لا لا، اي نفهمك اختي العزيزه. ال rappeur فنان، tiktokeuse ماشي فنانه. كاين فرق بين الاغراء والفن. tiktokeuse ديال الاغراء، rappeur فنان على الفنانين اللي تعرفيهم انت، اللي يكتبوا لهم الغنى ويغنوا لكم على الحب. احنا ما نغنوش على الحب، هاوليك علاش ما يجيك شوية ال rap. Mais ال rappeur يكتب وحده، يكتب واش عايش، فنان عليك، والحضور تاعو في الكاميرا كيما الممثلين. La preuve، في الماريكان يديروا casting لكاع les rôles، يلحق rôle تاع مافيا يروح يجيب 50 سنت ولا يروح يجيب The Game ولا يروح، parce que الناس اللي يعرفوا يمثلوا هذا ال rôle واللي عايشينه c'est bien les rappeurs. هامليك علاش كي يجيبوا les rappeurs في المسلسلات يحسنوا الدور، هذاك الدور تاع مافيا ولا bandit ولا عفسه كيما هذه. هذه واحده. Donc الاخت الكريمه، هذه الحاجة اللي تفرق بين tiktokeuse و rappeur. هاد الامور normalement ماشي انا اللي نفهمهم لك، parce que انت مادام قاعدة في بلاطو وكذا ودايره حصه، c'est que صحفيه، والصحفي قبل ما يدرس موضوع على المباشر لازم يقراه في الكواليس، يقرا عليه ويبحث عليه باش كي يجي يهضر على المباشر عنده معلومه. Donc ما تكومباريش rappeur مع tiktokeuse، parce que كاين فرق بين الفن والاغراء. الاغراء سهل، كاع يعرفوا يطلعوا بالاغراء. لو كان جا الفن والاغراء كيف كيف، لو كان مادونا وميا خليفة تسمى كيف كيف. ميا خليفة معروفة ومادونا معروفه، بالك ميا خليفة عندها les abonnés اكثر من مادونا، بصح مادونا فنانة وميا خليفة نجمه اغراء. ماشي كيف كيف، هاوليك علاش ماشي كيف كيف. في الاخر خاوتي، باش نكون ضيف خفيف عليكم وما نطولش، les vidéos اللي جازو درتهم باش نفهم الناس ويعرفوا كيفاش يريبونديو لهم، ماشي ليهم هما هم، parce que هما normalement ما ناقشهمش، parce que باين المشكل تاعهم معايا انا، ماشي تطيح في ال rap، parce que كاين بزاف des rappeurs قبلي طيحوا وجازوا في les films و normal ما هضروش عليهم بهم. Trap King واش يهضر على ال féministes، على حرية المراة، ضد هاد العفسه، راك فاهم؟ كي نأيد العقلية تاعنا الزمان، هاي ليك فاش جيناتهم. هذا ما كان. ربي يحفظكم وصحة رمضانكم وصحة سحوركم خاوتي. السلام عليكم. فيما يخص الاحترام وكذا من هاد العفسة، انا خممتها قبل منهم كاع والحمد لله. وال interview مازالو محطوط في الانستغرام. نهار اللي عرضوني في حصة تاع زنقاوي هذيك ما حبيتش نجوز، قلت لهم انا خماجي نخليه في اليوتيوب. الحمد لله، ما ندخلش نكسر الحرمة تاع العائلات الجزائرية باش نبان. يعني الا شفتوني في تلفزيون تشوفوني كممثل، ما تشوفنيش rappeur هكذا مريح في حصة ولا في caméra cachée، ولا نقول لك انا Trap King ونغني وتدخل اليوتيوب تسمعني. ولا كاين ناس راهم يروجوا لغناهم اللي فيه السبان في التلفزيون، ما تهضروش معاهم و normal. علاش؟ Parce que يمشوا لكم. هادي انا دوك نبيع l'image ديالي ال producteur في فيلم، دوك مول الفيلم يبيعوا لنتفليكس ولا يحطوا في يوتيوب باطل ولا يبيعوا للتلفزيون، ماشي مشكل تاعي. انا سحقوني في فيلم لعبت، هادي هي. وانا يا خاوتي لو كان حبيت هاد الناس يمشوا لي، يقول لك رجله صعيبه، نولي غنايه في غنايه نقول اللي عندها passé الله غالب عليها واللي يسطرها les hommes، يولوا كاع يحبوني. هاد العاهرات هادو les influenceuses كاع يولوا يحبوني كي نقول اللي عندها passé الله غالب عليها واللي يسطرها لي. بصح لا لا، Trap King يقول مواقع ردوا الطفلة accessible، بنات فاميليا invisible، تعري تدي عريس possible، يديك راجل impossible. لا يجيب لك ديوت وسطرة تجيب لك دارقاز. على جال buzz ديري فيديو danser، فهميني à part ال corps باش ت influencer. راك فاهم؟ هاد الكلمات يوجعوهم ويضروهم، يروحوا يسيبوا سبه بالسبان، mais comme par hasard هما حمير. كاع les rappeurs يسبوا، ماشي غير طراب كينغ. تسمى باينة بلي عندك مشكل من جهة اخرى وصبت سبه بالسبان. هذه هي. الحمد لله كي راكم بخير خاوتي. سامو خاوتي، سامحونا، هاد الشيء ما يخليناش ننساو بلي اليوم الحلقة الخامسة تاع زير روحك، والظهور تاعي deuxième في هاد la série. راهو هنا lien، ادخلوا، enjoy. ها.